سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانا لبيت سب كميت خانو كل سلام إجزامير مسكن بوجاني سلامي نسخاتكم ون ببزر لخمو سلامكم بزح ترف كل اللي وبعد تملة تصفية انكو عدما نافشانا لي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديو زخون كعا خمزات رئوازر لخم واقا ورقي كعسر تربعة كارات جميروس كابئس 4 كارات زلو كندين هو نزبل قنبات عسر تحمشتا ويكعا ماي 23 يكون سكعبي في الأمان نخدكتاتلو بأخورتي عدم بشانالي حدش تزخمكم سبسكرايب نبرازخمكم كعا لايك شير ناقوركم نختبرتات عني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كاب لبينا مسكم كيا سنايز أنحيت سناي مكتتال أنا والهيلو تقن جناي بس حنينو أنا والهيلو حواتي تملسنا تراخينا لنا بمجمرة نريو بعل 14 كاراتي كون بعل 14 كارات بلو ما عن تعلت قنبات 15 ويكعا ماي 23 يزخون زلو مالتيو علتك أدام بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحانت جرام ورقي بعل 14 كارات بناي أمريكا دولار ب84 نتوي 65 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب13,300 قرشنيو كشيت وعيلو زلو مالتيو كأتيرنا نريو بعل 15 كاراتي كخون 15 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9.7 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب14,349 قرشن كشيت وعيلالو ازي نيلو معنتي التي مالتيو قنبات 15 قتلنا نريو بعل 16 كاراتي كخون بعل 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب9.75 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب15,305 كشيت وعيلالله ناي 16 كارات ناي ورق نزهنا تايزا أكل ورق نزهنا كام 80% انتايزا أكل لغون تيلا 3.38% ورقي نزهيو مالتي سرهرما كالي عينت برتات حاويسام زسار حويو سلازي نايت ورقي ترى جنزب بتشعيو بناي بهراو بانكي نامن معينت زي تغيرا نامن معينت ديزاين زي تغيرا ورقيو مالتيو بمقصال نريو بعل 17 كاراتي كون بعل 17 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحانت جرام ورقي ب202.8 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب16,260 كشيت وعيل زلو مالتيو بمقصال نريو بعل 18 كاراتي كخون 18 كارات بوزحات استفادوا عينة ورقي بطعم قنجو انكارا نابليتكم عينة حبري تغير بالسرحة ورقيو نيزي واقع رما بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نيحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا جنزب ب17,380 كشيت وعيلالو ويكعا بناي أمريكا دولار ب208 سنتيم دولار كشيت وعيلالو مالتيو قتلنا نريو بعل 19 كاراتي كون بعل 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب214.9 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزب كعا ب18,175 قرشن كشيت وعيلالو نبلكم كبرات حواتي
بمقصال نريو بتعمي تفتاوي عينة ورقي بإثيوبيا درجة زي كونس بعالم درجة بتعمي تفتاوي أنكارا كارات بعد 21 كاراتيو بعد 21 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوات أواقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار بميتن 27 نتوي 0.1 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة كعا بعشرين شحن 87 قرشيو كشيت وعيل زلو مالتيو قاتلنا نريو بعال 22 كاراتي كخون بعال 22 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوات أواقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار بميتن 33 نتوي 0.6 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة كعاني بعشرين حرين شحن 44 قرشنيو كشيات وعيل زلو كبرات حواتي قاتلنا نريو بعال 23 كاراتي كخون 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوات أواقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار قاتلنا نريو بعال 24 كاراتي كخون 24 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوات أواقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب245 نتوي 15 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزة كعا ب22 شحن 954 قرشنية كشيت وعيل زلو بتعميق الناس هارئينا نيو تستاوسو تخينكم اسكاب 27 شحي وزئنيو رقر محز بتعمي خبار استوحلو مالتيو حزقنا 22 شحن 954 موراد مالت بتعمي قناشيو كم لو مياني واقا ورقا كتاتل خالو كم لو معنتي قرنيسو أي فلتن تيدا حزي نمكزا بتعمي زوازة نمشاتكن نشتن تقوديهم مالتينا نايلو معنتي زنبرا واقا ورقي كم زي مثل نيرو اسكعبير يفس آمان استخداتلكم نين كابل بنا مسكم كيا لايك شير سبسكرايب مقاردو ما يترسعو حساب رئيتهم أكومنت تصحفلي بزحا ورق زي تردقكم نقر تليو أكومنت تصحفو كأوغاني زي بناي إثيوبيا بهراو بانك خوينس نامر معين الديزاين زي تغير ورقي نايت ورق طرقان زبتشايو كاو كافت أنا زأروا بلعل دومو عمنا كل سبات مالتيو أو عنيشت النص خيابلين عمنتاو تورقي ناو ديزاين جيروم نخسار حوو نايت ورق عينة كسهر حد ديزاين فولي ناي جزخراي ناي بات ناي حد وسيخم أيام نشهد وأزيكين نامن معينة زي تغير ورقي سون بناي بهراو بانك زوشيت يو مالتيو اركيب لكم إنك فرات حواتي حابيركم نزأنا حون كابل بنا مسكنكم تعمي اسفاسوكم من خبركم من سسنايو باي باي أنا والهيلو